السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ناس في الدنيا، ازيكم عاملين ايه؟ أهلا بكم في فيديو جديد. طبعا زي ما انتم عارفين او انتوا لسه ما عرفتوش ان في 3 حاجات مهمين لازم تعملهم، هما اللايك والشير والاشتراك في القناه وتفعل طبعا جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. طبعا في بدايه الكلام حابب اتكلم عن حاجه مهمه جدا، وهي ان انت هتكتب تعليق وانا ما رديتش عليه. الكلام ده مش موجود خالص. انا ممكن اتاخرت شويه عشان انا فعلا عندي شغل تاني، يعني انا مش قاعد بس لليوتيوب او ان انا بصور فيديوهات بس عشان كده هعرف ارد على كل التعليقات في نفس الوقت. لا، انا ممكن بس اطول عليك يوم او ساعات، يعني عدد ساعات، بس في الاخر ارد عليك. ولو حبيت ان انت او انت مستعجل شويه ابعت لي على الواتس، كده كده الرقم الواتس عندك مثلا الانستجرام او الفيسبوك، ابعت لي على واحد من دول انا ارد معاك اسرع. طبعا من غير كلام كتير نخش على الفيديو بتاعنا النهارده، اللي هو هنتكلم برضو عن السمارت ووتش. الساعه اللي هنتكلم عنها النهارده هي ساعه اللي اكتر مبيعا حاليا، او اللي هي من شهر او شهرين كانت مكتسحه السوق، اللي هي طبعا الاكس 8 الترا بلس، اللي هو ده شكل العلبه بتاعتها، الشكل اللي هو البرتقاني قدامك ده. طبعا في حاجه مهمه لازم اكلمك عنها، وهي ان بقى في منها كوبي. يعني تخيل، هي كوبي بقى في منها كوبي كمان، حاجه تحت من ديك شويه. فعشان تعرفها هي حاجه بسيطه جدا. هتجيب دي في يعني قصاد دول، يعني لو هتيجي معاك شايف دي اهي، اجيبها لك. شايف دي بتعكس الضوء معاك وملمسها بارز شويه. عندك برضو الساعه نفسها لو عملتها كده برضو ممكن تجيب معاك ضوء الساعه. عندك هنا الدبليو او دي برضو يعني بارزه شويه. دي بتميز لك ان العلبه دي كويسه، وان الساعه ده الفيرجن القديم او النظام القديم، فتكون احسن من التقليد او الحاجات اللي نزلت السوق دلوقتي. واقول لك السعر في الاول كده برضو عشان ما يضحكش عليك، لان انت مستعجل وعايز تعرف الساعه دي نظامها ايه. اقل من 700 جنيه او 800 جنيه الساعه دي تكون مضروبه. طبعا مع الوقت هي ممكن تنزل في السعر، بس مش هتنزل مثلا 300 جنيه 400 جنيه، مفيش الرقم ده. ممكن تنزل معاك مثلا 150، حاجه بسيطه جدا. من غير كلام كتير تعالى نفتح العلبه دي ونشوف ايه دنيتها. اول حاجه من بره كده عايزك تعرفها هو الابلكيشن اللي هيشغل الساعه دي، هو الوير فيت برو. طبعا زي ما قلت لك قبل كده الابلكيشن ده كويس جدا، وعامل هنا فيديوز كتيره خالص على الشانل هنا. وعندك علامة الاي ممكن تلاقي كذا فيديو، 1 أو 2 3. ممكن انت تتفرج على الفيديو اللي انت عايزه وتعرف عن الابلكيشن ده كل حاجة. لو قلبنا الساعة لورا كده العلبة او الكلام اللي هنا ده كده، في اول سطر او 2 هنا كده هو حاجة مهمة جدا انا بتكلم عنها في كل فيديو، وهو الشاحن اللي هتشحن بيه السمارت ووتش دي يكون شاحن ضعيف، اللي هو 2 ملي امبير. يعني حفاظا على الساعه بتاعتك لازم تشحنها بشاحن ضعيف، او هو مش ضعيف، ما بيدعمش الشحن السريع. او عندك مثلا لابتوب، عندك كمبيوتر مثلا ممكن تشحن عليه. نفتح طبعا العلبه مع بعضينا كده ونشوف ايه دنيتها. اول حاجه هتقابلها وهي الورقه اللي قدامك دي، الورقه الكبيره دي. هي حاجه مهمه جدا، يعني هي مش مهمه عامه بالنسبه لنا في حاجه، الا اذا كنت انت بقى بتحب القراءه او بتحب تعرف معلومات عن الساعه. وان انا كده هقول لك كل معلومات الساعه دي، بس اللي ممكن تعرفه من الورقه دي كلها هو حاجتين. مثلا مقاس الساعه اللي هو 49، والابلكيشن اللي هو وير فيت برو اللي هو اصلا مكتوب على العلبه من بره. ماشي، خلاص خلصنا من الورقه دي، نركنها على جنب ونشوف تاني حاجه هو الشاحن طبعا وايرلس، وشاحن خامته يعني بصراحه ممتاز، وطول السلك بتاعه احسن حاجه ان هم يعني طولوها شويه، ودي حاجه كويسه. طبعا هو مش الاوريجينال مثلا، بس حاجه كويسه، ولو باظ ممكن تجيب غيره عادي. وزي ما قلت لك عشان ما يبص منك لازم تشحنه براس شاحن ضعيفه. تاني حاجه هنشوفها وهو الاستراب بتاعها او الاستيك بتاعها. الاستيك بصراحه شكله مختلف عن العاده اللي احنا شرحناها خالص. عندك حاجه مثلا زي زجزاج كده، مزجزجه شويه ومخرمه من الجنب، وهي طبعا حاجه موجوده في السوق حاليا كتيره جدا، موجود الالوان اللي انت عايزها. وطبعا معظم الساعات دي بيكون اللون بتاعها اللي هو الاورنج، اللي هو البرتقال، نفس لون العلبه كده. بس بصراحه الاستراب الاسود لا يغنى عنه، يعني موجود في كل السمارت ووتش، فالستيك الاسود بصراحه ممتاز. نيجي طبعا لاخر حاجه وهي الساعه نفسها. الساعه طبعا بصراحه تحس ان هي جايه من الفضاء او جايه من عالم تاني خالص، لان بصراحه حجمها مختلف عن السمارت ووتش العاديه، والشاشه بتاعتها شكله مختلف تماما. عندك طبعا لو قلبنا الساعه كده في حاجه مهمه جدا، وهي المسامير اللي انت شايفها دي. طبعا في الالترا العاديه اللي هي مش بلس، راسمين المسامير دي بس مش حقيقيه، يعني هي مش ممكن تلمسها مثلا، ممكن تفكها. اما التانيه مثلا لو عايز تفك الجنب اللي تحت ده هتسخن عليه بحراره عشان تفك اللزق او الماده اللي محطوطه عليه. اما هنا الموضوع بقى سهل، ان هو هيكون برضو في ماده، بس الفكره ان هو متقفل بمسامير. في حاجه تانيه برضو مهمه، وهو اللوك اللي هنا ده، القفل بتاع الاستيك. وده حاجه مهمه جدا ان هو بيثبت معاك الاستيك ان هو ما يخلعش بسرعه.
طبعا عندك في الساعه 3 زراير من بره، الزرار اللي هي البقره اللي قدامك ده وزرار الباور، وعندك في الجنب التاني زرار كده اللي هو زرار التحكم هنتكلم عنه. عندك هنا المايك، وعندك السماعات او السماعه نفسها بشكل مختلف، وحاجه تصميم بصراحه فخم قوي. تعالوا بقى نشوف الامكانيات الساعه من جوه، نشوف دنيتها ايه. اول ما تفتح طبعا هتلاقي قدامك الخلفيه اللي انت شايفها دي. طبعا الخلفيه كلها متاحه معاك ان انت ممكن بالبقره دي تلف يمين وشمال. ودي طبعا حاجه معروفه جدا. لو عايز تغير كل الخلفيات ده عندك برنامج ويرفي برو موجود فيه خلفيات كتيره. وطبعا لو عايز تحط صورتك خلفيه ممكن تحطها من البرنامج عادي. نيجي مثلا لو سحبنا من فوق كده، طبعا هتلاقي فيها الامكانيات اللي قدامك دي اللي هو تسحب يمين او شمال، هتلاقي كل الشغل اللي قدامك ده. وطبعا انت عايز تعرف ايه دنيتهم هتعرف دنيتهم، بس انا يعني عايز اقصر في وقت الفيديو عشان انت طبعا مستعجل وعايز تعرف الدنيا بسرعه. ممكن هنا اكلمك عن المهم، وهي المسام اللي قدامك ده طبعا لو هو انت الساعه بتاعتك عايز تقلبها كده تشتغل معاك، ودي حاجه بصراحه بتاكل من البطاريه. عندك اللي جنبها دي اللي هو الهلال ده اللي هو النايت اللي هو الليل. عندك مثلا هنا الساعه وبيقول لك عند التشغيل سيتم تقصير عمر البطاريه، وده طبعا مش عايزينه. عندك هنا طبعا السطوع هو كان 80، يعني الاحسن انت دنيتك تعيش عليه ايه، اللي 20 او اللي 40، يعني اللي انت شايفه. بس انا عن نفسي مش يعني شايف ان السطوع ده حاجه مش مهمه، لان انت مش هتبات اصلا على السمارت ووتش بتاعتك، انت معاك تليفونك عادي هتستخدمها. دي حاجه جانبيه. عندك مثلا العلامه اللي فوق زي ما قلت لك اللي هي النغمه اللي قدامك والبلوتوث، دي بتتحكم في الصوت الخارج من الساعه او خارج من التليفون بتاعك. ننزل مثلا كده لو هنرفع الحته اللي تحت فيقول لك لا يوجد رسائل. نرجع من الجنب هنا، عايزين احنا نخش على القائمه، ندوس هنا كده دوسه بسيطه جدا هتلاقي شكل القائمه اللي قدامك دي. طبعا البقره شغاله معاك بتوسع وتضيق او تعمل اللي انت عايزه. تمام. لو عايز تغير مثلا شكل اللي قدامك ده مش عاجبك، هتدوس تستين كده ورا بعض هيشغل لك الدنيا اللي انت عايزها، هيغير لك شكل الخلفيه. فالموضوع بالنسبه لك هيكون سهل. طبعا نروح على اول حاجه وهو الترس اللي قدامك ده اللي هي الاعدادات. طبعا الساعه دي بتدعم اللغه العربيه. اول حاجه قدامك اللي هو رفع الاستيقاظ ده وانا ما بحبوش. وعندك الساعه بجانب السرير، ودي حاجه برضو مش مهمه بالنسبه لك. ودي الشاشه بتاعت القابله للتشغيل، ودي حاجه مش مهمه. مده السطوع انا مثلا اخليها 30 دلوقتي ومعاك لحد 600 ثانيه، وده حاجه مش يعني مش عارف ليه اصلا 600. انا اخليها 30 دلوقتي عشان بشرح بيها. مثلا ننزل شويه وقت ايقاف الشاشه، اعدادات اللغه دي معاك، ظبط الوقت ده لو عايز تظبطه بايدك، مع ان لو انت ارتبطت على طول بالابلكيشن فهو يظبط لك الوقت والتاريخ. ده ظبط السطوع. عندك مثلا اعدادات الاتصال دي كلها انت اللي بتتحكم فيها. الصوت والاهتزاز دي حاجه برضو بايدك. عندك هنا بقى اعداد المفتاح الجانبي اللي هو المفتاح اللي في الجنب اللي اتكلمنا عنه هنا، انت عايز تستخدمه لايه. عندك كل الحاجات دي، فانت شوف انت عايز تستخدمه في ايه. هتدوس على حاجه معينه، يعني مثلا انا ممكن اخليه في الاله الحاسبه مثلا. لما تيجي انت بعد كده تدوس على الزرار ده هيفتح لك الاله الحاسبه على طول. في عندك هنا التذكير بالصحه، في عندك توفير الطاقه، وده حاجه كويسه جدا وتشغلها. بس لو دوست عليها كده زي كده هتشغلها، فانت هو هيقول لك لو مثلا اقل من 26 فانت تقول ماشي وضع التوفير، فخلاص كده هيطلع لك الشكل اللي انت شايفه قدامك ده اللي هو الشكل الارقام دي بس. فانت هتعوز تدوس على اي حاجه مش هيفتح. فلو عوزت تفتح هتدوس شويه كده زي ما انت شايف كده، دوسه طويله شويه على اللوك هتفتح معاك عادي. نخش مثلا تاني على الاعدادات عشان تقريبا مفيش حاجه اصلا تاني، بس ممكن هو اعاده ضبط مصنع، اعاده تشغيل، اغلاق، حول، قم توصيل الهاتف، كلمه السر، حاجات كلها طبعا انت ممكن تجرب فيها اللي انت عايزه. ده كل الحاجات اللي هنا. لو دوسنا على كلمه الالعاب تقريبا فيها لعبتين، حارس المرمى وبطاقه عمي الالوان. دي بصراحه ما جربتهاش ولا دي اصلا. يعني مثلا ممكن نفتح واحده كده. انت خسرت ماشي. طب انا ما لحقتش العب اصلا. هنا بيشوط كوره. يعني هي مسليه بصراحه، بس انا زي ما قلت لك انا مش عارف انت ليه اصلا تلعب على السمارت ووتش بتاعتك ما عندك التليفون، يعني ممكن تشتغل عليه باللعب اللي انت عايزها. فهي حاجه بصراحه مش مهمه بالنسبه لي. لو جينا مثلا للقياس نبضات القلب، الشكل اللي قدامك ده لو انت مش حاطط ايدك فهي تلقائي هتقول لك يعني حط الساعه على معصم ايدك عشان تعرف تقيس. يعني حافظ على احكام ربط الساعه على ايدك. طب احنا مش عايزين حاجه من ده اصلا. ان هي بتقيس معاك بس انا مش هستفاد حاجه. يعني انت مثلا يا عم نبضات قلبك بقت 90، انت استفدت ايه؟
بقت 33. انت فاهم ايه دنيتها؟ ممكن اصلا انا وانت ما بنستخدمهاش في حاجه، فانت لو مهتم مفيش مشكله. يعني مثلا عندك مثلا نسبه الميه، عندك استنشاق الهواء، الحاجات دي ممكن تكون مهمه معاك. والمهم برضو الحاجات الرياضيه دي، تقريبا كل حاجه كنت ممكن تعرفها عن الساعه دي من جوه. لو طبعا عندك بقى حاجه احنا ما اتكلمناش عنها، وهي البطاريه بتاعتها بصراحه خرافه. يعني ممكن تشتغل معاك لمده اسبوع، لو شغلت اللي هو توفير الطاقه ده ممكن يشتغل معاك 10 ايام 15 يوم كمان. وطبعا كله حسب استخدامك انت ممكن تخلصها في يوم واحد. تيجي بقى لاخر حاجه واهم حاجه، وهو السعر بتاعها بيتراوح معاك من 900 جنيه لحد 1000 بالنسبه للفتره اللي احنا فيها دلوقتي. يعني ممكن ترخص بعدين، وممكن هي ترخص ممكن ما تزيدش. طبعا لو عوزت الساعه دي او عوزت اي ساعه تانية، عندك لينك الفيسبوك او الانستجرام او الواتساب، عندك اي لينك من اللينكات اللي موجوده في الديسكربشن تحت، ابعت لي عليه وانا ممكن اوصل لك الحاجه لحد عندك. ولو عوزت برضو تسأل على اي حاجه بالنسبه للسمارت ووتش دي او السمارت ووتش، اي سمارت ووتش تانية، فطبعا انا موجود عندك هنا في التعليقات، وموجود زي ما قلت لك اللينك موجود في الديسكربشن. اهم حاجه بس ما تنساش ان انت تعمل لي لايك او تعمل لي اشتراك في القناه وبس. وكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو النهارده. يا رب يكون الفيديو عجبكم. طبعا لو عندك اي سؤال زي ما قلت لك، ابعت لي في الديسكربشن او اي مكان ابعت عليه وانا هرد عليك على طول. استنوني في فيديوهات جايه كتير ان شاء الله، وزي ما بقول لكم دايما فكروها صح.